في حلقة جديدة من أسرار شرق أوسطية. أخيرا يكشف الأسطول السادس بهذا الفيديو الذي رأيتموه على مدى ما يحدث الآن في البحر الأسود، والرد الذي كان من الروس عبر السخوي 24، والرد الذي كان بالبي 8 المواجهة مباشرة إلى طرطوس واختراق طرطوس وكل الدفاعات الجوية في سوريا إلى القصر بالنسبة لبشار الأسد. ردود فعل كبيرة وخطيرة ما بين القوتين، اختبار قوة خطير جدا، لأنه أولا كان بالكوك، كان بدونالد كوك جي 75 ب90 صاروخ تومهوك، وأيضا بالنسبة للريم 66 والآس أم كلها صواريخ. وألحقت في 28 من يناير بورتر وأضيفت ودخلت في مقابلها أدميرال ماكاروف من الجانب الروسي، فطار طيران السخوي 24 ليصبح البحر الأسود ومضيق البوسفور واتفاق مونترو وقضية الوزن الذي يجب أن يكون عليه غير المشاطئين والدول غير المشاطئة في البحر الأسود، واعتبر هذا خرقا من الأمريكيين. كذلك بالنسبة للوضعية في تركيا، وهناك مروحيات استبدلت البيرقدار بال60 الاس اتش 16. اذا نحن امام وضعيه مختلفه للغايه في البحر الاسود وفي البحر الابيض المتوسط. العمليه كلها هو جس نبض قوي جدا ما بين بايدن الذي يريد العوده الى اوكرانيا، يريد العوده الى سوريا، اخترقت طائراته ويعتبر على أن الاتفاق الذي جرى بين الروس وما بين سوريا بأنه غير شرعي، وطار بطيرانه فوق طرطوس وفوق حميميم، مما يجعل أن بايدن ينظر بطريقة مختلفة. يقول الأسطول السادس بأن الروس غير متفهمين، لكن الوضعية أكثر تعقيدا، بحيث كما قلنا في وقت سالف وقبل أن يعترف الجيش الأمريكي بالسخوي 24 والمرور بالنسبة للطلعة القريبة جدا، بحيث أن هذا يعتقد أنه هجوم مفترض. فالهجومات المفترضة اليوم ما بين الأمريكيين وما بين الروس كبيرة للغاية، إذ تعرضت ماكاروف لطيران أمريكي البي 8 في قلب سوريا وفوق القواعد. إذا من القرم دونباس اليوم فيه تحركات في دونباس، طيران في دونباس، البيرقدار في دونباس ضربت اليوم أكثر من 3 أهداف. إذا العملية كلها هي جس نبض ما بين البحر الأسود وما بين البحر الأبيض المتوسط، والقيادة قيادة الأسطول السادس هي التي تشرف الآن على العملية كلها في البحر الأسود. بالنسبة للأمريكيين هم لم يتجاوزوا أو قرروا أن تكون 21 يوم. هناك احتمال للتمديد، هناك احتمال لتوتير أكبر، خصوصا وأن أنقرة وكييف على حد سواء يرغبان في هذا الزخم من أجل حسم أوراق كثيرة. أما بالنسبة للانطلاق من قاعدة باك بالنسبة للسخوي 24 التي نورت، هناك أكثر من قاعدتين انطلقتا من القرم أيضا. إذا العملية كلها العملية مدروسة، العملية مشدودة جدا في البحر الأسود، وهناك حالة طيران. انظروا إلى الفيديو مرة أخرى ستكتشفون أن حالة الطيران قريبة جدا في المناظرة، كأننا نحن أمام استهداف مباشر مفترض. هذه هي طريقة هجومية مباشرة ردت عليها الولايات المتحدة الأمريكية بمناورات أخرى. إذا على العموم بالنسبة لتركيا وبالنسبة لما سيحدث من تطوير في شمال سوريا، فالمسألة بالنسبة لموسكو شديدة الخطورة أمام الاختراق الأمريكي المباشر، فهو لا يترك لا للأتراك ولا لغيرهم الآن أي حركة بقدر ما الأمريكي بنفسه يدخل إلى الساحة، لا في البحر الأسود مع كييف وأيضا
في سوريا. ومجرد الوصول إلى بشار الأسد وحالات بشار الأسد، وأيضا بالنسبة للقرم، إذ أول تصوير كامل بشكل مقطعي لكل الأهداف والقواعد في القرم يشكل أكبر تطور غير مسبوق بين بوتين وبين بايدن. بايدن قوي جدا على الأقل، هو يريد قلب اللعبة ولا يريد أن يترك ما تركه ترامب في سوريا، في أوكرانيا. كل النقط المشتعلة مع روسيا تركت بشكل كامل وتم تبريدها بشكل كامل طيلة فترة ترامب. لذلك فهناك من يقول بأن هناك علاقات تاريخية ما بين ترامب وما بين موسكو، على الأقل مع الكاجيبي وغير ذلك، لكن التصرف بالأساس هو تبرير توجهه إلى الصين رغم أنه بحرب انتشارية وغيرها، من أجل تمرير الهدوء الذي طرأ في العلاقات الروسية الأمريكية. بايدن على العكس بالكامل يريد إبعاد روسيا من الجوفرة، من بورت سودان، وأيضا من سوريا. هذا هو التحدي الذي يعود الآن إلى الأجندة. من سوريا يريد تقليل هذا التواجد لأنه أصبح متضخما، وأصبح يفكر في قاعدة استراتيجية مباشرة ونووية في السودان وفي البحر الأحمر. هذا التوسع في المياه الدافئة غريب على الأمريكيين وعلى جزء كبير من المؤسسة الأمريكية. وفي هذا الصدد فإن بايدن يقلب التوازنات ويعيد الساعة إلى ما قبل ترامب، خصوصا في البحر الأسود، فالكل يحسم في البحر الأسود ويحسم مع التحالف التركي. بالنسبة لبايدن عليه الآن وقبل أي شيء إسقاط العقوبات على أنقرة فورا وبدون شرط. ثانيا بالنسبة إليه هو بالنسبة للآس 400، فبالنسبة لهذه التقنية هي موجهة أساسا لهذه المنظومة، فالكل يرغب في إبعادها وتسليم تركيا ما ترغب. لكن تركيا تركز على الصناعات الدفاعية المحلية وأيضا على تقديرات أخرى إن حاول الأمريكيون حقا أن يزيدوا ويمددوا تواجدهم في البحر الأسود، لأن حضور كل من كوك وأيضا بورتر وكل ما سيكون عليه الحال بالنسبة للأسطول السادس. الأسطول السادس اليوم في مواجهة أسطول البحر الأسود الروسي، هذه الحقيقة. وهنا وضعية البوسفور أصبحت خطرة للغاية، لأنها ما بين أسطولين ولا بد للأتراك، ولهذا يسعون بشكل مكثف إلى تسلم الغواصات والى آخره من أجل عمل حاجز والدفاع عن البوسفور بعقيدة خاصة. ستمنع المواجهة على الأراضي التركية من جهة وإبعادها إلى شرق أوروبا، هذه زاوية بالنسبة للحدود، وإبعاد، لأن اللعبة هي من إبعاد الشرق المتوسط ومشاكله إلى البحر الأسود، واستعانة بتركيا ضد روسيا في هذا الاتجاه. ومهم لدى بايدن أن يكون الصراع الذي كان بين فرنسا وبين تركيا على شرق المتوسط يتحول إلى تنافس تركي روسي في البحر الأسود، وهذا مهم بالنسبة للتكتيك الجديد بالنسبة لبايدن. ينظر بايدن بشكل مختلف للرقم التركي، إذ يراه ويرى معه صناعته الدفاعية بأنها جزء من المنظومة الغربية ويجب أن تكون كذلك. وبالنسبة لطاقة التقدم أو الطاقة الهجومية فإنها بالأساس أمريكية. إن كانت تجد نفسها وقوتها مع الإسرائيليين ضد إيران طيلة الفترة السابقة وفي الخليج وفي الشرق الأوسط عموما، فإنها الآن باتجاه جنوب الصين مع تايوان ومع البحر الأسود هناك، وهو تخفيف جزئي لما سيحدث بالنسبة لمنطقة الشرق الأوسط، لأن المنطقة كل نزاعاتها متوسطة، ليس هناك صراع حقيقي. هناك برنامج إيراني صحيح، ولكن يحتاج إلى 6 أشهر كما قال وزير الطاقة الإسرائيلي من أجل قنبلة واحدة إيرانية. بالنسبة لمجتمع الجنرالات يؤكد على أن القنبلة جاهزة لو قرر الإيرانيون ذلك. على كل حال فإن القنبلة من عدمها ووجودها ووجود قنابل أيضا في إسرائيل كلها تحت الضبط، فلا شيء متجاوز. لكن الصراع الحقيقي
وصراع في الصين ومع تايوان، وصراع في القرم ضد روسيا. وتايوان مع الصين، والقرم ودونباس مع روسيا في شرق أوروبا هي المعارك الحقيقية. فهو لا يعتقد بوجود معارك حقيقية كان يديرها ترامب لصالح الأمن القومي الأمريكي، خصوصا بالنسبة لسوريا. عندما تركت سوريا فبالنسبة له فهو بيع سوريا إلى روسيا وإلى مخابراتها، والآن هناك أكثر من 80% من سوريا تحت يد الروس. لذلك فإما أن يكون التوازن في هذا التواجد في سوريا، وإما أن يكون هناك أو أن تكون هناك معادلة أخرى. هذا ما يرغب فيه بايدن. بايدن يريد اليوم أن تكون الشراكة المباشرة بينه وما بين تركيا على أساس البحر الأسود. وبالنسبة لأردوغان فهو ينظر إلى تطورات بايدن وتطورات إدارته وتصوره باتجاه سوريا وباتجاه ليبيا. لا يمكن أن يكون هناك دعم كبير من أردوغان لبايدن في البحر الأسود وبايدن نفسه هو الذي يطالب بما طالب به في ليبيا. فبالنسبة لأردوغان فبمجرد تصريحات مباشرة في قضية تركيا في ليبيا سحب مباشرة مساعدته اللوجستية إلا في الحد الأدنى بالنسبة لهذا الأسطول. ولذلك تدخلت مروحيات 16 هناك لمحاولة متابعة ما يجري عليه الوضع، خصوصا أمام صعوبة قبول الروس لاستعادة المربع الذي كان قبل ترامب. لا يرغب بوتين بذلك لأنه سيعتبرها هزيمة، وقد حقق أشياء كثيرة جدا في القرم، في الانتشار الدفاعي في قواعد هناك، والكل صامت. أيضا بالنسبة لدونباس، بالنسبة لسوريا أكملها بشكل كامل، وصل إلى القامشلي، عمل قاعدة في القامشلي، أعطى ترامب ما لا يمكن توقعه للرئيس بوتين. وبالتالي فإن بايدن يريد سحب كل ما سلمه ترامب إلى الروس، وهذا صعب جدا. واليوم هو يبارز في سوريا، ويبارز في البحر الأسود، ويبارز في ليبيا، ويقلب التوازنات كلها في السودان وغير ذلك. وهذا الذي يمكن تأكيده. شكرا جزيلا وإلى اللقاء.